هذا هو البطبوط معمر اللي كيذوقوا عندي كيقول لي شنو درتي فيه. كيجي لذيذ بزاف وزوين ما تشبعوش منه، والاهم انه ساهل وما كيحتاجش بزاف الوقت. فبالنسبه للمكونات، بالنسبة للعجينه كنحتاج هنا زلافه ديال دقيق فينو، هنا زلافه درت زلافه كبيرة، وكنحتاج كذلك زلافه ديال دقيق force، هنا درت قد قد. كنحتاجو الخميره، هنا تقريبا درت معلقه كبيرة ديال الخميره، وغندير واحد المعلقة ديال الزيت، انا هنا استعملت زيت الزيتون، تقدروا تستعملوا الزيت العادية، والملح على حسب الذوق ديالكم. وبالنسبة للماء احتاجيت تقريبا زلافه وربع ديال الماء، يعني الربع ما عامرش بزاف ديال الماء على حسب الدقيق واش كيشرب ولا لا. صافي هنا هذا هو الشكل ديالها، خاصها تجي شوية مرخوفه، يعني ما تجيش قاصحة بزاف. صافي من بعد ما غادي نعجنوها غنخليوها حتى كتخمر، فغتخمر غير مرة، يعني غنخمرها هنا غير مرة واحدة. صافي غنخليها ونبدا نوجد في الحشوه. درت هنا البصله والفلفله كيف كتشوفوا، وهنا غادي ندير العطريه. هنا الفلفله درتها الوان، العطريه درت الخرقوم، شوية سكينجبير، شوية العطريه هنا غادي نستعمل ديال الشاورما كتجي زوينة، وعطريه ديال الكفتة، وغادي ندير شوية ديال الزيت والكفته بالطبع. صافي وغادي ندير هنايا فغندير شوية ديال القزبر ومعدنوس مقطعين، والبسباس اولا عريشه ديال البسباس حتى هما مقطعين، يعني هنا كيف درت تقريبا شفتوا درت تقريبا واحد جوج معالق بيناتهم بجوج، وما تنساوش الهريسه. صافي وغنخلي هاد الحشوه حتى كتبرد، الوقيته اللي غتبرد غتكون العجينة ديالتي خمرات. صافي غنديرها على حسب، هنا في الاول درت غير 4 على اساس غندير غير 4 ديال البطيبيطات، ولكن فاش جيت نقادها خرجت ليا تقريبا 6، داكشي علاش فغادي نعاول ان نقادها. فمن الاحسن انكم تقسموا الحشوه من الاول باش كتجيكم سهلة. صافي هنا العجينة غادي نحاول انني نحيد منها داك الهواء وغادي نقطعها. فكيف قلت لكم هنا بديت كنقطع على 4 جاوني كبار، ومن بعد قطعتها على 6 تقريبا، كل وحده غادي تهز تقريبا 200 غرام تقريبا، يعني انا عطيتكم تقريبا. صافي وغادي نغطيها نخليها ترخف واحد شوية، يعني تقريبا واحد 5 ديال الدقائق باش تجيني ساهله في التكراس. نفس الوقيته غنكون درت المقله باش تسخن. صافي هنا قسمتها على 6 مرة اخرى، يعني على حسب العجينة اللي عندي. صافي غادي نبدا نقرص، فهنا غادي نقرص الجوانب وغادي نخلي الوسط، فغير الجوانب باش في الوسط ما كتحلش ليكم. صافي وغادي نبدا نعمر، يعني كيف قلت لكم هنا شديت الحشوه وقسمتها باش كلهم كيجيوني متساويين. صافي من بعد ما غادي ندير الحشوه غادي نبدا نجمع هذوك الجوانب، غنجمعهم مزيان على هذا الشكل هذا. صافي غادي نبدا نجمع، نحاول انني نجمعها على هذا الشكل. انا ما سرعتش الفيديو غير باش تشوفوا الشكل ديالها كيف كتجي. صافي وغادي هذيك العمارة اللي بقات عندي كنديرها في الوسط. صافي وكنخليها حتى كترخف. صافي كنكمل العجينة اللي عندي كاملة. فانا الفيديو الاولاني حاولت انني ما نزربوش باش يجيكم واضح. صافي هنا غادي نكمل العجينة اللي عندي حتى كنكملهم كاملين، عاد كنبدا نطيب في نفس الوقيته، يعني حتى كنكملهم كاملين عاد كنبدا نطيب. صافي من بعد ما كنطيب فهنا كيف كتشوفوا تقدروا تستعملوا بالورق، غادي نسرحها وغادي ندير المقيله فيها شوية ديال الزيت سخونة وغادي نحطها على هذا الشكل هذا. ففي التكراس كنستعمل شوية ديال الدقيق فينو، يعني ماشي بزاف غير واحد شوية. الا بغيتو كاع تقدروا ديروا غير الزيت في بلاصتو باش ما كيخليش لكم ديك الحبيبات في المقله بحال هكا، باش ما كتخسرش لكم المقله. صافي غادي نبقى نحركها حتى كطيب. فهنا الاولى بالطبع غنوريها لكم كيف كتجي، فانا هنا غادي نوريها لكم من الداخل. صراحة كتجي زوينة بزاف، شوفوها من الداخل راه كيف كتشوفوا باقا سخونة. صافي وغادي نكمل الطياب ديال البطيبيطات الاخرين. صافي هنا غنبقى نقرص وكنبقى نحط وكندهن شوية ديال الزيت، يعني تقدروا ديروا شوية الزيت من الجوانب بجوج، وكتبقاو تحركوا يعني تقريبا كل 5 ثواني 10 ثواني كاع يعني، وكتقلبوها. صافي حتى كتاخذ حقها في الطياب. صافي كنبدا نحيد وحده بوحده، كنبقى حتى كنكملهم كاملين بنفس الطريقة. صافي ضروري انكم تبقاو تقلبوا مرة مرة. ومن بعد هنا من بعد ما وجدوا شوفوا الشكل ديالهم، صراحة كيجيو زوينين بزاف وزوينين بزاف الفطور. فانا حضرتهم للفطور، داكشي علاش قلت نصورهم معاكم. الله يتقبل الصيام للجميع يا ربي. صافي هنا كيف كتشوفوا باقا سخونة، وانا كيأذن هنا المغرب فبقى سخونة، وغنحاول انني نحلها باش تشوفوها من الداخل كيف كتجي. صراحة كتجي زوينة وكتجي مورقه، يعني كتجي العجينة ديالها خفيفة مورقه. فانا نوري لكم من الداخل. صراحة كتجي رائعة، ما تشبعوش منها. كنتمنى انكم تجربوها، واللي جربتها تخلي لي تصويره في اسفل الفيديو. الى اللقاء فيديو اخر بحول الله، وكيف العادة في امان الله، الى اللقاء. صراحة راه بنينه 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 بنينه.